وينه؟ ايه ما بعده هذا. يا لطيف يا شباب، هذا هيك عم يسوي هلا. والله ياكل الاكل. يا ويلاه بطاطا. طريقة غزالية.